بسم الله، السلام عليكم خاوتي. في هذه la vidéo راح نطرح le thème، موضوع تاع واحد الافة الاجتماعية اللي بدات تنتشر هنا في الجزائر، واللي بالك بزاف ما جابولهاش خبر ولا ils la prennent pas au sérieux. هذه الافة الاجتماعية تاع certains voyous se prennent pour des artistes، يقول لك انا فنان au nom du hip hop ولا du rap. Bon، قبل ما نبدا le clash تاعي اللي راح يجيب لي بزاف مشاكل واللي راح يسبوني وراح ياكلوا لي لحمي، بصح معليش، il faut dire les choses telles quelles، واللي صرا يصرا. تحية كبيرة راجا مزيان، تحية كبيرة لطفي Double Kanon، تحية كبيرة زادكا، تحية كبيرة لاسباك، اسباك اللي عطانا نظرة جديدة على ال hip hop، hip hop ممزوج بالتراث الجزائري، يمثل ال hip hop ولا le rap algérien. راجا مزيان اللي مرا بألف راجل، مرا اللي نتوما كاع مجتمعين ما قدرتوش ديروا 20% واش دارت هي، ما عندكمش courage تاعها. لطفي Double Kanon اللي jamais لا نسى الزوالي. تقولوا لي انت بالك old school قديم et tout، معليش، بصح هو au moins في الغناء تاعو toujours عنده le courage يهضر على الزوالي. زادكا مستوى، زادكا عالمي، زادكا برا ما نحشمش به، كي يقولوا ما نحشمش به، ن présenter به في الساحة الفنية العالميه، يمثل le hip hop algérien، ما نحشمش به. زادكا مفخرة للجزائر. Dirty 16، Dirty 16 اللي ما على باليش علاش عندهم مده ما بانوش وصرا لهم. Dirty 16 موسيقى عالميه، عالمية carrément، c'est un niveau international. هادوك يشرفوا الموسيقى والفن الجزائري، الثقافة الجزائريه. يجوني quelques شرديمة، quelques جاجات مشمخين. Sérieusement، تشوف في كاع les clips تاع le hip hop mondial تلقى غير اللي الباك تاعو الله يبارك، غير اللي musclé، غير الله الله. حنايا واش تشوف؟ تشوف غير دجاجه مشمخه، لو كان تعطيلو بيدون زيت تاع 5 لترات والله ما يقدر يرفدو يا خو. ويجي ويترجل ويقول لك انا وانا ونضرب ومنا وما كاش اللي يقدر لي وانا شيكور تاع كدا. شبيك؟ روح روح دير، روح سقم سنانك اللي كلاتهم الشمه والروج والشراب وحالتك على، روح نقي سنانك ومن بعد روح غني ودير des clips. السيد ما فيش même pas، ما يوزنش même pas 40 كيلو، يجي يقول لي انا شيكور تاع قسنطينه، والاخر انا شيكور تاع وهران، والاخر انا شيكور تاع Alger. شكون اللي سمح لك انك تكون شيكور تاع ولايه؟ شكون تسمى هذيك الولاية قالوا الرجال، انت غلبتهم كاع وضربتهم كاع وليت شيكور ودرت عليها معلم ولا كيف؟ انا ما فهمتش، فهمني. شوف يا نجيب لك même pas champion de boxe ولا de lutte تاع هذيك، ولا تاع الكاراتي ولا لايكيدو تاع هذيك الولايه، نجيب لك غير un seul pratiquant، un seul boxeur و poids plume، ما نجيب لكش، ما خسرش عليك poids lourd. يجي والله غير يزرقك، ينفخ لك عينيك، والله غير تولي ما تسواش، يردك شيفونه. انت لو كان نحي لك الموس ونحي لك الكلب اللي راك تجريسي به والله غير تبول تحتك. جي تهضر لي على الرجله وتهضر لي على الشجاعة وما على باليش والدنيا رجله بالمواس. انت كي تضارب مع واحد ما تضاربش معاه راس راس، تدي معاك complot 20 بنادم باش تضربوه واحد، وكاع رايحين بالبوشيات وبالسيوفه بالخدامه، وتدو معاكم الكلام باش تشوف انت كلب حيوان يتضارب في بلاصتك. تجي تهضر لي انت على الرجله. انت قبل ما تسمي روحك فنان، déjà فنان عنده مسؤولية envers الشعب، envers الشباب اللي راهو يتبعوا واللي راه يتاخذوا قدوه، و envers الفن والثقافة الجزائريه. انت يا تمثل الثقافة الجزائرية في الساحة العالميه. انا نحشم بامانه، ما يشرفنيش انك انت تكون نجم في الجزائر. Et puis نوجه نداء للسلطات المعنيه، لازم ديروا قانون concernant اللي ي gérer la culture واللي ي gérer الفن في الجزائر، ماشي من هبه ودب خرج لي من الحبس ولا خرج لي من كاش حفره، نهار هو مسورخ ما فايقش، نهار هو خابط ما صحاش، يجي ويسمي روحو فنان ويجي ويدير لي des clips ويدير لي des chansons في اليوتيوب وفي les réseaux sociaux. Normalement ممنوع هذا ي publier. انا نحترم الحياة الخاصة تاع الناس، تبغي دير لي une chanson طيح فيها، تبغي دير لي un clip تشرب فيه وما على باليش، OK من حقك، بصح ما ت publier ش en public، ديرو في ال privé، صحابك ولا اللي يتبعوك اللي يبغوا يشوفوه يشوفوه en privé بيناتكم، دير واش تحب تهارد. بصح ماشي en public. ما توسخلناش النظرة تاع la culture algérienne، راك تبهدل بينا تاع من الاخر. ما توسخليش العلام من التالي، انت راك ambassadeur de la culture algérienne، ما توسخليش العلام تاعي من الاخر. هذا واش نخسر عليك. من هب ودب يجي يقول لك انا rappeur ونمثل le rap DZ والخدمي بالخدامه وبال club مروج مخدرات في اليوتيوب، ما واش ونبيع la drogue والغبره والبيضه، ما على باليش. انت normalement نرفدوك ندوك للحبس parce que déjà incitation à la violence وراك تشجع على الانحلال الاخلاقي. دير لي في الفتنه، راك ت pousser لي انايا الشباب. انا وليدي كي يشوفك، يشوف الكليب تاعك ويسمع الغناء تاعك، ما يعرفش، il est influençable، يروح يرفد لي موس، يروح يكريسي لي في الطريق، يروح يتبلى لي بنات الناس. راكم نتوما افه على المجتمع، راكم ديروا لنا، تخلقوا لنا مشكل في المجتمع الجزائري. نتوما تهضروا على الرجله، نتوما على الاقل الرجال في الجزائر باش تجي انت تهضر لي على الرجله. ماشي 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 هكذاك، والله ما هكذاك. تا يا نشبعوك. ونهار هو يقول لي انا واعر وانا كذا وانا كذا، انا نعرف اللي راجل ما يقولش انا راجل، بديهية تشوفو يبان باللي راجل، ما يحتاج حتى يقول الناس شوفوني انا راجل. تسمى واش معناها؟ انت عندك complexe، انت عندك عقده، بالك انت يا نهار هما يشبعوك السقله ومرخصينك وما عندكش ثقة بالنفس، تجي في اليوتيوب دير لي كليب انا راجل وانا واعر، باش بالك ت confirmer، بالك تكذب على روحك، تكذب على الناس، باش بالك باش تحس روحك راجل. الراجل jamais لا ضيع وقته ولا يضيع وقت الناس ولا يجي ويدير لي clip juste باش يقول لي انا راجل. راك تزعق عليا هنا، راك prouvé ت باللي carrément انت ماشي راجل، انت والرجله زوج، انت بجيه الرجله à côté كاع في l'autre sens 180 degrés. غنية باش تجي تقول لي انا واعر وانا راجل وما على باليش، راك تضيع لي في وقتي، راك تقنبر بيا انا هكذاك، انا ما عنديش وقت نضيعو انا باش نسمع غناك. ما لا لا والله حرنا فيكم يا والله، vraiment غير حرنا فيكم sérieux. يجي يقول لي la liberté d'expression ونقول واش نحب ونعبر وما على باليش. تعبر ماشي en inculquant les mauvaises manières و les mauvaises habitudes للشباب، هذا ماشي liberté d'expression تاعك تحبس لتم. تقول لي راني libre معليش، روح عري روحك، اخرج سلطة وخرج لي في الطريق وقول لهم انا راني libre ندير واش نحب. زعق عليا. وزيدوا في الغناء تاعكم تهضروا على بنات الناس، والله غير تسقمت. انت اختك نهار وهي تعري روحها في التيك توك، بين قوسين مع احتراماتي للبنات اللي راهم يديروا واش يحبوا في التيك توك، je juge personne، بصح نتايا اختك ما كاش واحد ما عرفاتوش، تجي تهضر على بنات الناس ودير عليهم غنى وتكلاشي في بنات الناس، راك منك بصح، راك sérieux. Déjà لو كان جيت راجل والله ما تهضر على المدامات. الراجل ما يدناش للنساء، يدنا للرجال اللي كيفك. يا اخي حال. واش تاني؟ Prendre les voyous pour exemple، هذا هو المشكل في الجزائر. Au lieu vous prenez en exemple تدي قدوة الاخر le pompier اللي راهو كل يوم يريسكي حياته باش يسلك الناس، يدخل في النار، يدخل في الماء، يدخل تحت الحجر، يدخل تحت الكلخ باش يجبد الناس ويسلكهم. هذاك ماشي راجل هذاك. ولا العسكري اللي مسكين يعسل كلاتو القاريطه من الصباح حتى الليل، كالياتو الشمس في الحدود، حالته حاله باش يعسلك على البلاد، هذاك واقيلا ماشي راجل. ولا اللي ينوض لك على 4 تاع الصباح يروح يحمل في الكوامن وفي المارشيات والكاجوات حتى ظهره قريب انقطع باش يجيب الخبزة لولادو، هذاك ماشي راجل هذاك. ولا sportif اللي 8 سوايع حتى 12 ساعة par jour وهو يرفد في les poids ويجري ويعرق و les muscles تاوعو ما نحكيلكش tellement يوجعوه حالته حاله، ويروح يرفد لك. العلام برا يرجع لك البلاد مفخره، هذاك ماشي راجل، هذاك on le prend pas en exemple. ولا ال policier اللي risquer ويروح يجري مروجي المخدرات واللي risque sa vie ويحلفوا فيه ويخطفوا له ولادو ويدناو له لمرتو ويقاطعوا له ويصدموا له للدار وحالته حاله، هذاك ماشي راجل. يجيني انايا واحد داروا فيه اللي ما يندرش في الحبس، وبعد يجي سروال طايح يفسخ لي cran d'arrêt ويجي يقول لي انا راجل، انا واعر، انا كذا. يا خي حالة والله يا خي حالة. ما عليناش. و non seulement ما كفاتش انهم راح يدوا للشباب هذا للتهلكه، راهم دايين وخابطينه في حيط، en plus يزيد يدير لي مشاكل دبلوماسية مع البلدان الاخرين، يكلاشي لي في rappeur من المروك، الاخر يكلاشي لي في rappeur من تونس. تسمى حنا قلوا المشاكل، تزيد تخلق لي مشكل مع المروك ومشكل مع تونس. الرجالة في فرنسا يقول لك Maghreb United، ويديروا كلش باش يديروا des duos، des clips مع جزائري مع مروكي مع تونسي مع des Africains، باش نشوف الناس اللي تخمم باش يتحدوا، باش نوحدوا الثقافة تاعنا، نعرفوهم بالثقافة تاعنا ونتعرفوا على الثقافة تاعهم، تبادل ثقافي يسموه. انت عندك هنايا les fans، ولا عندك les fans في المروك في تونس، تولي عالمي، تولي عندك des tournées، des concerts partout. انت لا لا، au lieu دير هكذا دير des featuring، des duos، رايح يكلاشي لي ويربح لي العيب للمراركه ولا التوانسة ولا les Africains وما على باليش. راك منك بصح، خمم شوية un peu plus loin que نيفك. انت عندك مشكل شخصي مع rappeur مروكي، ومن بعد انت ترجعها في les clips وفي الموسيقى وفي الفن. normalement حاجات بيناتكم تخلوها بيناتكم، ما تدخلهاش في ال professionnel، في le monde professionnel. ومن بعد les fans تاوعك راهم يوقفوا معاك و les fans تاوعو يوقفوا معاه، ومن بعد راهم يضربوا les fans تاوعك مع les fans تاوعو، وانت malgré tout عريان طحان خانز تبقى جزائري. تسمى لو كان يدنا لك كاش واحد من بلاد اخرى يضربك ولا، انا automatiquement يجيبني النيف عليك على اساس انت غلط، بصح يجيبني النيف عليك parce que algérien، الله غالب وليد بلادي. نعشي انا نزيد نتضارب مع بلاد اخرى على جالك، دير لي انت ازمة دبلوماسية على جال واش؟ une petite chanson de rap. تسمى قلوا المواضيع، l'imagination تاعك elle est limitée، باش ما لقيت واش تغني لازم دير لي مشكل مع بلاد اخرى. يا خي كافي، لا حول ولا قوة الا بالله. تبغي تكون عريان، تبغي تكون voyou، ما تدناش للفن. الفن حاجة عنده مواليه، des gens respectueux، des gens respectables، عباد محترمين، عباد مستوى، عباد niveau، مسؤولين، ناضجين، مثقفين. انت بقى في ال milieu تاعك عريان، ما تجيش انا تتعرين عليا وتقول لي هذا الراب ولا ال hip-hop، ما عندها حتى علاقة. تجي تقول لي انا راني باغي نكون كيما الاصل، l'origine امريكا. باغي تكون كيما امريكا؟ صح. علاه في les clips تاعكم ما كان حتى واحد جاب لنا الشيرات في les clips تاعه؟ هادي من تاع من الاولى. هادي الزوجة راك باغي تطيح لي امريكا، علاش ما تجيبولناش الكرارس الشابين؟ انا نعطيكم دركا اقتراحات، des idées، باش كي دير les clips، clip مستوى كي يشوفونا الخارج ما يضحكوش علينا. انت في الكليب تجيب لي تيغوان زعق عليا، علاه قلو الطوموبيلات اللواطه في الجزائر باش تجيب لي تيغوان؟ تيغوان كاع راهم مطلصين بها. الاخر يدير لي كليب ب les scooters، تسمى انت ما قديتش ال moto تجيب لي scooter. scooter خويا الصغير راه عنده سكوتر، انا ما عنديش خويا صغير، راني وحدي في الدار. بصح وشنو façon de parler؟ على ما ديرها بالفيلوات. في الماريكان راني نشوف des clips يديروها، والله يديرها بالفيلوات يا اخو، ويتقلش بال vélo. انت جايب لي سكوتر، روح للبليده يعطيه يسلف، والله ما يكرولك، يسلفولك les motos دير بهم كليب، و ça leur fait plaisir انك دير clip بال moto تاعو. روح تيبازا كاين les motos، كاين دوكاتي، كاين الهوندا، كاين هيابوزا، سوزوكي دايرة حاله. الهارلي دافيدسون في بليده دايرة حاله، رايح تجيب لي انايا سكوتر، حاشا النعمه، سكوتر بصام، تجي دير لي انايا دير لي كليب، ما تحشمش. الاخر جايب لي انايا الفولكس فاغن، انا je n'ai rien contre الفولكس فاغن، دير لي كليب بالفولكس فاغن، بصح au moins تكون فولكس فاغن modifiée، تكون tunée. ما عندناش les adeptes تاع ال tuning في الجزائر. جيب لنا حاجة شويبه، حاجة personnalisée. كي تجيب لي بي ام قديمه، راهم كاينين بي ام قدم بصح vrai شابين تاع drift. ديروا لنا drift، ديروا لنا رالي في الكليب تاعك، دير لي des courses automobiles. Les voitures، علاه ما عندناش des voitures collection في الجزائر؟ ما عندناش les voitures de sport؟ ما عندناش des 4x4 شابين؟ انا نروح عندي غير بومرداس، نجيب لك هامر، نجيب لك هامر طويلة sous forme de limousine، نجيب لك une Jeep، نجيب لك تويوتا فوجي، نجيب لك camion américain. روح ولاد موسى تلقى camion américain، روح خميس الخشنة تلقى un bus américain كيما تاع الفيلمات تكحل عليه. نجيب لك بونتياك، نجيب لك بورش، نجيب لك مازيراتي. هادو كاع ما كاش في الجزائر. تروح لوهران توحد الاله، les voitures de sport اللي كاينين في وهران ما يعلم بهم غير ربي. تروح دير لي انا كليب بتيغوان، والاخر داير لي كليب انا ما على باليش بغولف، والاخر داير لي كليب بولو. خص غير الاخر يجي يدير لي انا كليب بداسيا. هاو تزعق عليا، حبيتي يضحكوا علينا الناس، يقول لك هذاك واش ساعات الجزائر. يا تخدم حاجة مليحه، يا تقعد tranquille، دير لي كليب في bus normal. راك تهضر على sujet social ولا اركب في train، ما فيها والو. les grandes stars كاع داروا كليب في ال train، في métro، tramway، à l'aise. دير لي انا كليب بطوموبيل، الناس كاع سعينا. دير لي كليب بايبيزا، ما تحشمش نتايا يا خي؟ كاضي وجاي طايح لي خشين، زعما شوفونا رانا عايشين la vie. واش راك عايش la vie؟ البنات والسكرات والسهرات، هذه هي اللي تسميها عايش la vie؟ انا نعرفك عايش la vie. روح دير لي parapente في بجاية، الله الله، دير لي كليب. تروح لي انا حتى لدبي باش دير لي كليب، باش تسوق في les quads. علاه ما عندناش ال quad في دزاير هنايا؟ روح دير لي كليب في الصحراء، الله الله، الجزائرية ب les quads، الله الله، ب les 4x4، الله الله، ب les motocross، الله الله. دير شوية publicité للولايات الجزائرية باش تاع الخارج الناس يشوفوا، يقول اه والله عندهم des paysages شابين. وين تورنا كليب في الجزائر؟ انا تن يولوا يخلصوا الدراهم باش يتورنوا les clips في الجزائر. علاه ما عندناش حنا des bateaux de plaisance؟ روح لبجايه يا خو، des bateaux de plaisance، دير لي واحد les clips توحد الاله. انا نروح حتى للترك باش ندير كليب؟ هذوك الدراهم كلهم هنا في الجزائر، وكلنا معاك شوية عباد. ما عندناش حنا البنات في الجزائر؟ تروح تجيب لي انايا des actrices و des mannequins من الخارج. جيب لي des mannequins جزائريه، تلبس لك البيكيني، تلبس لك واش تحب خو في les plages algériennes. ما عندناش des plages شابين في تيبازا، في سكيكدا؟ دير واحد les clips تحس روحك ماشي غير في ميامي، تديها لميامي وكوبا و les Caraïbes وبويرتوريكو. ديسباسيتو كاع ماش تبانش معانا هنايا في الجزائر، على بالك؟ انا انت soit دير les clips في باطيمات كاع رايبين، حالتهم حاله، الوسخ، الزنق كاع موسخين، ولا دير les clips في الخارج. ما رانيش contre دير كليب في الخارج، non، mais هذوك les clips اللي شفتهم لا ça va شابين، ça fait vraiment plaisir. بصح ماذا بينا لو كان نديرو des clips في الجزائر وتورو ال potentiel تاع الجزائر. كاين potentiel، كاين des acteurs algériens. دير un clip scénarisé مع des acteurs algériens، الله الله. كاين حاجة انا راهي خدمت لي في راسي، كيفاش تهضروا على le hip-hop و jamais في les clips تاعكم ما نشوف les b-boys، jamais نشوف بريك دانس ولا نشوف سمرف؟ يا هل ترى حاجة normale ما تشوفش les taggeurs؟ علاه ما نشوفوش جرافيتي شابين؟ الله الله. يا هل ترى انت تجيك normale؟ علاش في les clips تاعكم ما ديرولناش des skateboard، ديرونا des rollers، ديرونا des BMX، des acrobaties هكذاك، الله الله؟ لا vraiment جيبوا لنا des boxeurs، ديروا لنا des clips ring، كاجا، des boxeurs، الله الله، des combattants هكذاك، des lutteurs، vrai clip مزيان. ديروا لنا des clips avec des bodybuilders. علاه ما كاش قلو الحدايديه في الجزائر؟ جايبين لينا غير الدجاجات مشمخين، غير les gamins تاع 16 سنه، 15 سنه، غير اللي يوزن 30 40 كيلو. حنا كتيه كاع داخلين، سنية كاع خانزين، عينيه كاع خارجين، حالته حاله، تضربه بسقله يموت، يطيح لك sur place. قلو الحدايديه في الجزائر باش دير به les clips وتزوخ به في الخارج لازم تكون عندك عقلية عالمي. ما تخممش غير هنا، غير عند نيفك، خمم للبعيد، خمم تكون عالمي. علاش في مصر، في لبنان، في سوريا، علاش حنا علاه؟ ياك خاوتك عرب كيفك، علاه هما مستوى عليك؟ علاه حنا رانا باغيين نبيعو الموسيقى تاعنا للخارج؟ ماذا بينا نديرو لكم des tournées في الامريكان، في الروس، في الالمان. ماذا بينا نزوخو بيكم، نشوفوكم في des couvertures de magazines. انت يا داير لي تبهدلو بينا، تحشموش تسمي روحك فنان؟ انت فنان؟ انت صاري لك كيما une équipe de football تاع حومه يلعبوا في الكلخ، في الحرد، avec des petits bois. ما عندهمش même pas les bois، عندهم زوج حجرات دايرينهم ولا زوج بنوات ويلعبوا بولا حفيانين. انت هكذاك صاري لك، تسمي روحك فنان وما على باليش. طلع niveau شوية صاحبي. حاجة واحدة اخرى تاني و sérieux، دير les clashs والاخر. انا مانيش باغي نجرد le hip-hop من l'identité تاعو، ولا باغي نقتلو l'esprit تاع المنافسة وتاع les battles والجماعه، non، خاطي. بصح انت ما تقدرش دير battle ولا تكلاشي واحد بلا ما تطيح، لازم فمك تخرج منه الفوحه. هاوليك شوف الشعراء تاع بكري، تشوف القصف تاعو كي يقصفك سيدي يطفى، ما يزيدش يبان كاع، يحشم يخرج من الدار. بصح sans تطياح، بأدب، ما تكونوش قليلي أدب، قلة التربية. تسمى لو كان ما تطيحش ما تسميش clash. انت لازم فمك يخرج منه الخنز. كيفاش حبيتيني انا نسمع hip-hop مع بابا في السيارة ولا مع اختي ولا الاولاد الصغار يسمعوا hip-hop؟ يجي يقول لي يا بابا هذاك هو l'idole تاعي، l'idole تاعي، هذاك هو القدوة تاعي. كي يشوف، كي يسمع اسمك عينيه يبداو يبريو. لازم تكون درقاز، لازم تكون راجل، ماشي تكون خانز ما تسواش كاع. ونديرك انت وليدي نخليه يسمع غناك ويتبعك والاخر. هذيك بيناتكم تاع كي تكونوا مع بعضاكم ولا طيحوا وخنزوا وفعلوا في بعضاكم وكلش، ماشي en plein public في اليوتيوب وفي les vidéos وفي streaming وما على باليش. ماشي هكذاك. لازم السلطات معنية هادي كاع ترفدهم تديهم للحبس direct، هادو la poubelle كاع، يحشموش، ماشي مستوى كاع تجي تسميه فن. هادو راهم يوسخونا في المجتمع. هادو بكري في les années 70 و les années 80، هادو الكوالا كي يشوفك تجوز عليه مع مرتك يقول لك اسمح لي، ويحط عينيه على، يحط يديه على راسه، يخاف تضربه. دركا انت تجوز مع مرتك enceinte يجي يكريسيك، دراري كاع جاجة مشمخانه يجي يكريسيني بخدمي. يا خي حاله خدمي هذاك، روح نقي به ودنيك يا الخانز. لا حول ولا قوة إلا بالله. حاسب روحه بنادم وجاي يهضر لي على الزطلة والخدامة والدنيا. على النهار اللي دخلت فيها لل hip-hop. نتوما قدوة، نتوما القدوة تاع الصح. شوف فيلمات ماريكان، 3 ans، The Last Samurai، Troy، ماملك الرجالة في التاريخ. شوف لي اشيل، شوف لي اكتور، شوف لي اركول، شوف لي اتيلا، شوف لي جنكيز خان، Alexandre le Grand، املك الرجالة. وما نهدرش على الصحابة وما نهدرش على المجاهدين تاعنا، plutôt الشهداء الله يرحمهم ويوسع عليهم. حنا الجزائر ما خصهاش الرجال باش تجي نتايا بخدمي تاع زوج فراك، سروالك طايح، سروالك ما قادرش ترفده. فرنسا دارت واش دارت، ما قدروش يهبطوا لنا السروال. انت السروال طايح وحده طايح، ما قادرش حتى تشد سروالك، تجي انايا تلعبها عليا راجل. لا لا. انا اش باغي نهضروا برك، خاطر كاينين نساء يسمعونا، كاينين دراري تاني يتبعونا et cetera. وماذا بيكم كي تسبوني ما تطيحوش في les commentaires، parce que كاين عائلات راهم يتبعوا les vidéos تاعي، d'accord؟ سبني معليش، عايرني، قصفني، كلاشيني، اللي حبيت. انا والله غير جبتني الغيرة على البلاد هادي برك، sinon نتوما والله ماني سامع بكم كاع، نتوما ما تخلعونيش كاع. برك باش تجي انت تسمي روحك فنان، انا هادي غاضتني. تما انت راك طيحت القدر لكاع الفنانين تاع الجزائر باش وسميت روحك فنان. هادي de un و de deux اللي غاضتني تاع نهار وانت انا شيكور تاع وهران، الاخر انا شيكور تاع بليده. genre انت راك طيحت القدر كاع الرجالة تاع وهران، الاخر كاع الرجالة تاع بليده، الاخر كاع الرجالة تاع Alger، كاع سبيتهم، وتجي تقول لي انا شيكور تاع البلاد هذيك. تما انت هو خير ما انجبت هذيك الولايه، هذيك المنطقه، تما انت هو الراجل فيهم كاع، تما الاخرين كاع ماشي الرجاله، انت هو الراجل فيهم. انت راك منك بصح. واحد اخرين في الغناء تاعو يجي يحكي لي حياته، ماشي يحكي لي حياته genre هم ديك الغلطات اللي درتهم ما ديروش كيفهم، ولا هاوليك واش سوفريت واش عانيت باش نشوفوا الناس واش راهي عايشه. genre ضارب مع صاحبه يجي غنية complet يهضر لي غير على راني ضاربت مع فلان وهذاك ما يسواش، وانا رانا دراري، رانا في la cour d'école في ساحة المدرسة، راكم تضاربوا بيناتكم وحنا نتفرجوا عليكم. طلع ال niveau شوية. غنية كاع مبنية تاع هاوليك هذاك عيان، البارح كنت ندير معاه كليب ومليح معاه والاخر، واليوم تستعمل الاخر comment dire الصوت تاعك باش الصيت تاعك باش الزخم تاعك tu l'utilises باش تسب فلان وتطيح بفلان. جايح انت جايح، انت جايح. لا حول ولا قوة الا بالله. والله غير بهدلتو بينا، والله على بالكم بلي بهدلتو بينا. ولي on prend par exemple pour exemple قدوة مرسلي بن قاسمية رجالة، on prend هاد les sportifs، on les prend par exemple. انا وليدي يجي يقول لي عجبني ال bodybuilding، ميهوبي قال عجبني هذاك ال bodybuilder راني باغي نكون كيفو، انا نفرح. عجبني هذاك ال boxeur راهو شرف البلاد والناس كاع ولات تدير للجزائر الف حساب، هذاك ال boxeur راني نتمنى كي نكبر نولي كيفو، انا نفرح. يقول لي شت هذاك l'athlète والله ما كاش اقوى منه في العالم وفي les Jeux olympiques رفد الاعلام عالي عالي شرفنا، راني باغي نكون كيفو، انا نفرح. يجي يقول لي راني باغي كيما نكون كيما سولكينغ، نفرح. نكون كيما الشاب خالد، نفرح. بصح يكون كيما قط يقبض لي الخدمي، انا راجل، انا واعر، انا نطلب، انا ما كاينش اللي يقدر لي. راك منك بصح. انا لو كان وليدي يقول لي انا راني باغي نكون كيما هذاك، لو قلت لك انت وليدي ونقتل لكم لزوج. راك منك sérieux؟ والله c'est grave. نتوما وليتو بني ادم وتحلبتو، وليتو ديرو des clips وتبانو في اليوتيوب وتسمي روحك فنان و artiste وما على باليش. déjà كي دير كليب، دير كليب مستوى، دير كليب في الجزائر خلي خاوتك ياكلوا معاك شوية خبز، دير كليب تاع راني عايش la vie، عيش la vie OK، بصح عارف كيفاش تعيش، تقلش في بلادك، دير la pub le tourisme في بلادك. قال راني ندير du trekking، راني ندير le kayak، راك في restaurant الله الله في الجزائر تقلش، في un salon de thé الله الله في الجزائر تقلش. الناس كيشوفوا ما تقوليش هادي في الجزائر، تفرح، طلع ال niveau. تدير les clips في حفره وتجي ما باليش انايا الوسخ داير بيك والكلاب دايرين بيك والقطوطه والحنوشه دايرين بيك، وجي داير لي انا كليب في chantier وتجي تقول لي انا واعر، انا راجل، انا نضرب من على النهار اللي عرفناكم فيه. تحشموش تبهدلوا بينا عند الجناس خانزين. نتوما عندكم complexe تاع رجوله، نتوما au fond de vous راكم مقتنعين بلي نتوما ماشي رجاله، جايين تغنوا تاع شوفونا حنا رجاله هنايا. انت حتى تغني باش نعرفوا بلي انت راجل. الراجل بالافعال تاعو بالمواقف تاعو، الراجل حتى يغني ويقول لهم انا راني راجل، تحشمش. كيفاش تقابل نسابك plus tard؟ كيفاش تقابل مرتك بولادك؟ كيفاش تقابلهم؟ يشوفوا وليدك يتلاقى بالكليب تاعك، يقول بابا كي كان صغير، التبهديله، الحشومه، بهدلني، حشمني. يحشم يخرج في الطريق، يقولوا له انت وليد فلان، راك منك بصح. يا اخي لا حول ولا قوة الا بالله. Les amateurs تاع l'hip-hop، ماذا بكم ما تزعفوش عليا، انا ما راني نسب لا le rap DZ لا le hip-hop DZ، راني نسب هادو les parasites اللي راهم باغيين يجو يسممونا، ils vont empoisonner le hip-hop DZ. OK، انا كي كنت صغير j'étais fan de hip-hop، كنت نشطح سمر في ال breakdance et tout، j'étais vraiment amoureux de cette culture. دركا لا لا، parce que دخلوها شوية عرايا، انا جبدت روحي على le hip-hop، راني دركا نخدم ال métal. كاين اللي يقول لك عبدة الشياطين وما على بالي، السيد حياته كاع هو ي s'entraîne باش ي maîtriser guitare، تجي انت تقول له انت عبدة شيطان. والاخر نهار complet هو يطيح، نهار complet الشراب، السلاح، la drogue، ما قالوا عليه والو. Il maîtrise rien du tout. لو كان لا يعرف يهضر كيما الناس معليش، عريان في عريان، aucune ثقافه، تربيه zéro، ثقافة zéro، ال look تاعو zéro، لو كان جا شباب، الصحة zéro، الشجاعة zéro، القوة zéro، الاخلاق zéro، والو zéro في zéro. ويجي انا يولي لي une star، ويولي لي نجم، ويولي لي حاجة. راك منك بصح. انا ما راني نهضر على حتى واحد personnellement، باش ما تقولوش راهو ي clasher في فلان ولا في فلان، انا راني نهضر على une communauté، مجموعة راهي جاية parasiter في الفن الجزائري. نتوما حبيتو تكرهوا الناس، تكرهوا لهم le rap، le hip-hop، كيما واحد الجماعة تاع الراي خمجوا لنا كاع le راي. يا صاحبي الراي راه ولا عالمي، normalement ماشي n'importe qui انا يجي يغني لي الراي، normalement نصفوهم بالواحد. لا حول ولا قوة إلا بالله. أنا نقول لكم une autre vidéo pour un autre thème، parce que قلبي راه معمر. أنا نروح ندير ال sport على روحي، قاعد نضيع أنايا في وقتي، أنايا نلتها بالرعاين هادو. أنا juste باش نفيق شي ناس، قال يا جماعة attention، parce que لا ولادكم مشاو في هذاك الخيط، يا ولادكم يا وراحو. خاطرش كاين اللي رابي يغني لي غير على الحرقة، نحرق نحرق نحرق، انت وجه الجزائر، انت يحرق احرق غور في 60 داهية، له وليت للجزائر، له حطيت رجلك في الجزائر، انت وجهك وجه الجزائر يا الخامج. ولادنا يسمعوه حنا تنحرقوا، الاخر la drogue la drogue، وليدي يروح la drogue، يولي يبيع لي la drogue ولا يروح ي sniffer لي la drogue، الاخر السلاح، الاخر وليدي يروح يخرج لي boucher ويروح ي attaquer لي وي agresser للناس برا، الاخر يهضر لي على المعلب. خلونا ماناش باغيين نهضروا برك. انا ما يشرفنيش انك انت تمثل الجزائر ولا الفن الجزائري، وما يشرفنيش انك تكون جزائري du tout، وما يشرفنيش انه وليدي يسمع لك ولا انه يتبعك. من الاخر انت ماشي راجل باش ربي باش وليدي يتبعك ولا يقولها وليك رمز الرجولة في الجزائر، انت ماشي راجل خلاص. من الاخر جيت تغني لي على الرجال نتايا، لا تربحك ولا نعلن النهار اللي شفناك فيه. نقول لكم une autre vidéo، سمحوا لي لا انفعلت شوية ولا تحمست كتير، واللي باغيين يسبوني يسبوني معليش، بصح واشنو ما تطيحوش بزاف، خاطرش كاين فاميليات راهم يتبعونا. شوية شوية قدر ماذا بكم، معليش تبغوا تضاربوا ما كاش مشكل، حنا نضاربوا، حنا نقابلوا هنايا، انا نضارب بيدي، ماشي بالخدمي ولا نجيب لك كلب ولا نجيب لك 20، انا نضارب وحدي. تبغوا تضاربوا وين حبيتوا نتلاقاو ونضاربوا ارابيان كاع نقابلوا الحمد لله. نتوما نهار مونيا بن فغول سبت الرجال تاع الجزائر كاع، نتوما وين كنتوا؟ حتى واحد منكم ما هضر، كاع خفتوا من الحبس، ما هضروا غير الرجالة. ومن بعد تجي تقول لي انا راجل وانا واعر وانا لا. جماعة دمتم في رعاية الله. Une autre vidéo pour d'autres idées باش نطوروا بلادنا، نسقموا بلادنا، à d'autres thèmes باش نوعوا اللي غابتلو ونفكروا ونذكروا بعضنا بعض. وسلام.